يمن الإبداع. وين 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 الراتب، وين البنك اليمني، وين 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 7 أشهر واحنا يا حكومتنا من غير معاش، مكنتونا الشهر الجاي وما شفناش، ما شفنا غير المجاعة، عاش اليمني عاش. وين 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 الراتب، وين البنك اليمني، وين وين الراتب، وين البنك اليمني، وين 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 العامي بيخلص والموظف حاير مسكين، وحسابي في كشف التاجر كله دين دين. بالله هل يرضيكم هذا يا سياسيين؟ وين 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 الراتب، وين البنك اليمني، وين وين الراتب، وين البنك اليمني، وين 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 الموظف ساهر ليلة من كثر الهموم، لين الفجر يصحح وهو ما بيذوق النوم، واصحاب الفخامة في فندق 5 نجوم. وين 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 الراتب، وين البنك اليمني، وين وين الراتب، وين البنك اليمني، وين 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 يكفينا لهنا يكفي، وين الرواتب؟ 7 أشهر كزعت يا فندم واحنا بنطالب، خاف الله فينا، خاف الله للباري راقب. وين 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 الراتب، وين البنك اليمني، وين وين الراتب، وين البنك اليمني، وين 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 طالبنا بالحق وهذا هو أكبر الحقوق، قد شعبي من أزمة قطع الرواتب مخنوق، بصوت الصرافة والعدة يا شوق شوق. وين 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 الراتب، وين البنك اليمني، وين وين الراتب، وين البنك اليمني، وين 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 واختمها بالشعب اليمني، الطف يا رب الكون، فالمصايب حلقت من كل شكل ولون، ومن شتتنا ذيقه يلا من عذاب الهون. وين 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 الراتب، وين البنك اليمني، وين وين الراتب، وين البنك اليمني، وين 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 كل شي كل شي إلا الراتب، كل شي إلا الكون، هذا جاهي بين أيديكم بالشال وبالكون، اعتقوا الناس اللي ما بين الحياة والموت. وين وين. البنك اليمني وين. كلمة الشاعر عبدالله الصلاحي، أداء مجاهد عيون، هندسة صوتية ومكساج هاني العمراني، إشراف الشاعر عيسى الدغمري.